مساء الخير. النهارده مش هنتكلم عن ماركتنج كامبين او حتى ديفينيشن معين عايز تعرف عنه تفاصيل. النهارده هنتكلم عن كيس ستادي، قصه نجاح من اقوى قصص النجاح اللي انت محتاج تكون عارفها ومحتاج تسمع عنها اكتر واكتر. وهي قصه نجاح يعتبر من اكثر قصص النجاح الالهاما اللي ممكن لو عرفت عنها معلومات وتفاصيل اكتر تبدا تحس ان انت محتاج تقوم وتعمل وتشتغل اكتر واكتر. وهي قصة نجاح رجل أعمال مشهور جدا اسمه جيمي سيمينوف. تعالى أحكي لك النهاردة عن بطل قصتنا، وتعالى اعرف عنه تفاصيل ومعلومات قد إيه ممكن تأثر فيك. في 2013 وتحديدا في حلقة من حلقات شارك تانكس، البرنامج الأمريكي المعروف المشهور اللي انت بتحبه، دخل بطلنا الحلقة دي وهو متبني فكرة المشروع بتاعه اللي تحت مسمى دور بوت، وهو عبارة عن سيستم أمني مع بوت يقدر يتواصل مع الضيف اللي جاي شقتك. يعني بكل بساطة لو عايز تعرف مين اللي بيخبط على الباب ومين الزائر او الضيف اللي جاي لك وانت حتى مش موجود في الشقة بتاعتك، تقدر تستعين بابليكيشن او تول اسمها دور بوت. طبعا كان داخل الحلقة دي وهو طالب اسك معين، وهو عبارة عن $700,000 مقابل 10% من الشركة بتاعته. الطلب اللي اتقابل بالرفض من كل رجال الأعمال ما عدا كيفن أولياري. كيفن أولياري قدم طلب أو قدم أسك لجيمي سيمينوف طبعا برقم أقل بكتير جدا من اللي جيمي كان طالبه. جيمي ساعتها كان متمسك برأيه، وباقي الشاركس رفضوا ان هم يستثمروا في المشروع بتاعه، بل كمان تعمدوا ان هم يقللوا من المشروع ويقللوا من حلمه. طبعا جيمي خرج من الحلقة دي محطم مكسور، زي ما بيقول كده ان كل حاجة في الدنيا بالنسبة له تحطمت، وكمان الدنيا بالنسبة له او في عينه ما بقتش تستاهل. مرت الايام وطبعا جمهور شاركس نسي جيمي ونسي البروجكت بتاعه، وصحيوا مرة في 2018 بعد 5 سنين من ظهور جيمي في حلقة شارك تانكس على خبر بيقول ان امازون اشترت شركة اسمها دور بوت اللي تحول لرنج مقابل $1.5 مليار، عشان تبقى الصدمة الكبيرة لجمهور شارك تانكس. وبعد فترة صغيرة يظهر تاني جيمي في برنامج شارك تانكس، بس المرة دي مش كضيف او حتى صاحب بروجكت وبيقدم البروجكت بتاعه تاني، لا المرة دي بيظهر كواحد من اللجنة القائمة على برنامج شارك تانكس عشان يقابله كيفن أوريالي، الوحيد اللي عرض عليه عرض من 5 سنين ان هو يستثمر في مشروعه. وطبعا العرض ما كانش على تطلعات جيمي، عشان يقول له انه الوحيد ان آمن بيه واللي آمن بمشروعه. عايز اقول لك في الاخر ان دي قصة نجاح جيمي سيمينوف من واحد تحطم على ايد رجال اعمال من شارك تانكس لواحد من لجنة الحكام الخاصين بشارك تانكس، وبقيمة شركة من $700,000 ل10% بس لشركة امازون اشترت الشركة بتاعته او المشروع بتاعه $1.5 مليار. عشان كده محتاج اقول لك حاجة بسيطة، صدق في حلمك وكمل في حلمك وهتوصل. عشان كده اوعى تنسى، انا مصطفى خلف ودي ماركتنج في ال50.